مقاطعون، كنقول لهم يمشيو يصليو، واخا كيقولوا مقاطعون وصافي، خصهم يصليو باش يبقاو يدعيو معاهم. بسبب دوك الناس اللي تيهضروا على المقاطعه، المقاطعة ما عندها حتى شي علاقة المقاطعه. الناس تيهضروا على الفراغ، ما عندهم حتى شي، يعني حتى شي فكرة على هاد الانشطة اللي كدير الدولة لصالح الشعب باش يفرح ولو اسبوع واحد، يعني ماشي عام ولا هذا، اسبوع واحد في السنة ما لا ضرارا. اما كيربطوا هذا الشيء بالمسائل اللي واقعه في الشرق الاوسط، حنا لا علاقة بالمسائل. حنا تنتاسفوا على اللي وقع في فلسطين وكنتالموا من بعيد، ولكن الا ما عند الانسان ما يدير، وهذا الشيء اللي كاين. المرة الثانية اللي موفرنا هذا النشاط هذا اللي فين كان يعني كنشطوا شوية شوية، هادشي اللي كاين اخي الكريم. احنا دمي مع موازين راه مدمرين، تيجيو نفوجوا شويه، تنحيدوا شي في اللي يجي شي، فهمتيني؟